ودابا انا بغيت نعرف هذاك العام ديال عام كحو رقدو، كيشتي عليه هضرتي معايا يقول لكم من عام كحو رقدو. هاكي بغيت نعرف انا داك العام اش من عام كان؟ ها واش كنا مزيودين باقي ما مزيودين؟ ما نعقلش على هاد العام اللي يقولوا عام كحو رقدو، ما نعقلش عليه صراحة. ويني انا هاد النوع راه عندي، هاي عندي انا هاد النوع، راجلي تيكح عاد كيرقد، انا لا، انا تنغوت ونجعوق ونهايلل، الجيران كاملين يسمعوا خباري عاد رقد، يقولوا الله تهنينا. ولادي لا، ولادي تياكلوا قتلات العصا يرقدوا بالبكا، كيبكوا عاد يرقدوا. اما واحد جارتي فوق مني هذه كتعطيها الشطيح تشطح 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 تبرد قلبها عاد ترقد، كيشتو شيخه الله يعفو عليها. ودابا بغيت انا نعرف تشخوشت. دابا انا شكيت قلت واقيلا هاد العام تا هو عام كحو رقدو، ولا عام عطسو رقدو، ولا عام تفوهو رقدو، والله ما عرفت. ولا واقيلا الوقت مخلطه، واقيلا الوقت مخلطه، على اللي بغى يدير شي حاجة يديرها ويرقد. هادشي اللي بان ليا. بغيت نعرف انا هاد العام اللي حنا فيه شنو هو، اللي عارفه يكتبها ليا في التعاليق، قولي اش كديروا نتوما عاد كترقدوا.